يا جدعان انا زهقت من ابوك ده يا اخي. طب انا مش بس يعني يا حد بيشغل حد من بعد الفجر للساعه 3 يعني العصر. ابوك نموتوه. تموتوه؟ نعمل له ايه؟ ما يا هو ده بيموت ولا بيكح حتى؟ وانا مش بس يا محمد. وخبره زمانه جاي. ما هو جاي هنا ده بيجي على السيره يا جدعان الراجل ده. ده ايش هو سحري ولا مش عارف ايه؟ شوف عنقه عامل كده اهو، ده يجر عربيه بعينه. يا شلال يا حاج فين انتوا لما يا احنا عايزين نروح بقى العصر جدا وعايزين نفطر. ام تلاقي عملت الفطار. يا انت ما عملتش باللومه اللي بتاكلها. ما عملتش باللومه اللي بتاكلها. ما طه شغال احسن منك اهو. انت كل حاجه طه شغال احسن منك. طه ما بياكلش قدك، طه ما بيصرفش قدك. خلص يا خلص هتلم الشات بتاع قاعد من يد شات البصل حوال بصل مش عارفين تلموا شات الحشيشه فيه. اتنطط عليا وانا والله اروح لاقول لامك. تروح تقول لامك؟ هتقول لها اقول لها مطفح لي الانتله في الغط وفي البيت. طب انا بس خلاص شغل. ما خلفش الا ما خلص هات الحش. خلص هتلم الشات بتاع قاعد من التام يا تعال خالص. العسل هيدا الخل. ما انت عشان بيطبل لك خل. خلص اول ما راح اخلي امكم تعملوا لكم حته الجديه اللي في البيت دي. حته الجديه؟ ايه ابوك هيعمل جديان بجد. يا بنت حد يموت النهارده. حد يموت اجلك وحد خبطه على دماغه بماس واتوه عقله ولا عمل فيه حاجه. جديه؟ جاي يذبح جديه دي؟ دمك هتروح فيها ضحيه لو عملتها. طب انا خلينا نروح. يلا يلا يا عم.